السلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم في احوال جيدة ان شاء الله. في هذا الفيديو، عارفه انني غبرت بزاف على هذه القناة اللي هي قناة سونيا شادي، راكم عارفين يعني غبرت عليها بزاف بزاف، ما بقيتش كنحط، ماشي لظروف، ولكن نتوما عارفين بلي اليوتيوب يعني ما ملي كنلقاو بلي ما كاينش تفاعل، ما كاينش اشتراكات قليله، كنشوفوا مشاهدات اللي هي قليله، صافي كيجينا واحد الملل وما تنقدروش نكملوا. كنقولوا من الاحسن اننا نوقفوا، لان الفيديوهات كنلقاو فيهم مشاكل بزاف ملي كنبغيو نصوروهم، ملي كنبغيو نديروا المونتاج، يعني كنلقاو بزاف ديال الصعوبات باش حنا نوصلوا هذا الفيديو، ولكن في الاخير ما كنلقاوش التفاعل بزاف. هادشي علاش يعني توقفت وما بقيتش كنحط، قليل الا حطيت شي شورت هكا ولا شي حاجة اللي هي قليله. يعني تقريبا شي غدا العام ما حطيتش شي فيديو اللي هو كنصور فيه شي vlog ولا شي حاجه. واليوم يعني قلت معليش، يعني كاين الناس بزاف اللي كيسولوا عليا، عائله، راكم عارفين، علاش ما كتحطيش، علاش هادي، وحنا توحشنا الفلوغات ديالك، توحشنا الفيديوهات ديالك. وقلت علاش لا، يعني واحد التخريجه اللي هي خفيفه، قلت علاش لا ما نشاركهاش معكم. حتى انا توحشت ديك الايام ديال التصوير وتوحشت يعني نحط الفيديوهات يعني واخا هكاك كيبقى ديك الرغبة ديال اننا نحطوا الفيديوهات راه كتبقى عندنا، يعني واخا كنسحبوا وما تنبغيوش نعاودوا نحطوا، ولكن واخا هكاك كتبقى ديك الرغبه. حنا غير كنلقاو داك يعني الصعوبة يعني باش تمونطيه وتحطيه، وهذا شوية كيعكزك وصافي. ولكن واخا هكا قلت ما غنبخلش عليكم وغادي نبان وغنرجع، يعني غير فيديو اللي هو قصير بزاف. خارجه واحد الخريجه اللي هي خفيفه، خارجين للطبيعه، لواحد الغابة في عين الشقف هنا في فاس، يعني قريبه لنا شويه، وقلنا نخرجوا نفوجوا شوية ونبدلوا الجو. وقلت علاش لا ما نشاركهاش معكم، يعني شحال هادي ما صورتش، وقلت علاش لا ما نشاركش معكم، واخا هي غير فيديو وغير قصير، ولكن قلت واخا هكاك كاين الناس بزاف اللي باغيين يشوفوا الفيديوهات، كاين الناس بزاف اللي كيسولوا، وقلت نشارك معكم واخا غير فيديو قصير. كي قلت لكم، كي كتشوفوا هاد الغابة يعني راه ما بعيداش بزاف، راه كاينه في وسط المدينه، هي متنفس زوين للناس ديال الساكنة ديال فاس، وهي كاينه في عين الشقف. كيجيو الناس كيمارسوا الرياضه، كيتغداو، يعني كيدوزوا وقيت زويون هنايا. اللي عنده وليداتو هكا كيبغي يخرجهم للطبيعه، هي زوينة وفيها الامان وكل شيء، يعني ماشي غابه اللي هي بعيدة بزاف. كتشوفوا ما كنبغيش نصور الناس، يعني كنبقى نحاول انني نصور غير لقطات، لان الغابة كانت شوية فيها الناس، يعني عامرة شويه. كتشوفوا راه التصوير تلف ليا، راني كنترعد بالتليفون حيت شحال هادي ما صورتش صراحه. يعني ملي كتكوني مده ما صورتيش وهذا كيغلب عليك حتى التصوير. كي قلت لكم جينا غير نفوجوا ونتغداو. انا جيت ماشي بالسبت والحد، ماشي في ال week-end، جيت غير بالنهار الاربع. الاربع كيكون شادي ما قاريش في العشيه، وقلنا علاش لا ما نجيوش حتى حنا نتغداو هنايا، نجيبو الغدا ديالنا. الغدا انا صايبته في الدار، يعني ماشي خديته، صايبته في الدار، وجينا نتغداو مجموعين وندوزو وقيت هكا واحد ساعتين هكايا، يعني غير نتنفسو شويه، وشادي يلعب حتى هو شوية في الطبيعه، ومن بعد نرجعوا. راكم عارفين كتشوفوا هذا هو الغدا، يعني قلت غنشارك معكم وغنرجع معكم الايام اللي نشارك معكم فيها كل شيء. هنا البنات صايبت واحد الطاكوس للشادي، هذا الغدا ديال شادي، كيبغي الفريت وكيبغي شوية ديال الطاكوس هكا. يعني قلت غندير غير غدا خفيف، نجيبو معنا غير غدا خفيف، المهم نتغداو ونرجعوا للدار. هادشي كلشي صايبته في الدار، شوية ديال الشلاضه، فيها شوية ديال الروز، البروكولي، شوية ديال الباربا، المهم شوية هكا وشوية هكا. يعني كي قلت لكم غير غدا خفيف، راكم عارفين الطبيعة ما كتبغيش تجيبي شي حاجة اللي هي كثيره، غير غدا خفيف. وهنا واحد العصير ديال الباربا والليمون كتشوفوا صافي، وطاكوس ديالي. شنو اخر؟ شادي ها كاين معايا شادي، انا كنمونطي وجالس كيشوف فيا، داكشي علاش قلت له شنو شادي. وانا la sauce المايونيز خلطتها مع واحد الياغورت طبيعي، انا كنبغي نهرس المايونيز بشي حاجة ودرت معاها الياغورت طبيعي، كيعجبني، كيجي زوين، كيجي خفيف، ما كيبقاش داك المايونيز مجهد، يعني ما كيعجبنيش ديك المذاق المايونيز يكون مجهد. واختاريت معاه شوية ديال الياغورت الطبيعي صافي، وخلطتهم مزيان وكنديرهم فوق salade، يعني كيبقى وكيجي المذاق ديالو زوين صراحه، احسن من المايونيز بوحدو. كتشوفوا هذا هو طاكوس اللي صايبت ديال الدار، mixte ديال الدار، يعني شي حاجة ديال الدار كتبقى ديال الدار احسن من ديال الزنقة كما كان الحال، واخا راه تلقاي اختلاف في المذاقات، ولكن كما كان الحال كيبقى ديال الدار خير من ديال الزنقة. بعدا كتاكلي شي حاجة ديال الدار صايبتيها على يدك، قليتيها في الزيت على يدك، يعني كتبقى شي حاجة يعني. خفيفة وزوينه وما تاديكش، يعني ما غضركش، ماشي بحال شي حاجة ديال الزنقة راه حنا كناكلو وكنخافوا. المهم البنات من بعد ما تغدينا عرفتي واحد المنظر غزال كي قلت لكم، هادشي الطبيعة زوينة، الشجر، عرفتي كتبقاي غير هازه راسك للسما، والله الا هزي غير راسك للسما وتمنظري في الطبيعة زقزقه العصافير، كيبقى واحد المنظر غزال بزاف صراحة. ما سخيناش، يعني دوزنا واحد جوج سويعات زوينين بزاف. ما يعني الانسان هكا مرة في السيمانة يدي وليداتو للغابه ولا يدي وليداتو للطبيعة، راه كيتنفسوا كيرتاحوا يتنفسوا هواء نقي، بزاف ديال الحوايج، حتى الراحة النفسية كتحسي بها. يعني كتكوني بعض الخطرات انت غاده وطالع لك الدم ولا كتفكري في شي حوايج، ملي كتمشي كتبدلي حتى الراي ديالك كيتبدل. ملي كتكوني هكا في الطبيعة يعني حتى الراي ديالك ولا شي حوايج كيتبدلوا. ايوا المهم هذا البنات هو الفيديو، واخا قصير، كنتمنى يعجبكم، وكنتمنى لكم رمضان مبارك سعيد اللي يدخلوا لكم الصحة والهنا وراحة البال وكل المتمنيات. واخا عارفه راسي غنزيد نغبر عليكم، يعني المهم كنتمنى الفيديو يعجبكم. في امان الله، السلام عليكم.